يرضى عني. السلام عليكم. الو، الو. اشتغل اشتغل اهو. الحمد لله على السلامة، فوز عند راح تاكل. أها. تمام، يلا بالسلامة. لا تسلم لي، كل شي منك حلو. اها، يلا عيني، هلا، مع السلامة. زائدا y تربيع. حبيبي حمزاوي، والله خير، انت شلونك؟ انت بالباب؟ يلا يا ثواني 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 ثواني. هلا هلا حمزاوي. هلا شباب، والله خير، شلونك؟ طلعت علي ويانا اليوم؟ ما راح تروح؟ والله حنطلع، تعال ويا الولد. والله حجتك خايف. والله ما هي ساعة زين. والله. اقول لك شنو سكن بصفكم؟ هذا؟ ايه؟ اي استكشفت ايش بيك؟ ايه عرفته. يعني جو قاعد هو ومرته وجهال اثنين هيك صغار. وياهم بنية يمكن، مو؟ ايش بدرك؟ والله صدق ابو ولد اخذ سيارة. شنو؟ قبل شوية. انا ما ذاك اليوم صادق تصدق بس الزجاج هم كنت قاعد تخابر. لا يلا الله يستر عليها. جميع ان شاء الله. يلا حبيبي، ساعة ومرة. يلا ماشي. شنو صارت درس هواي؟ اي والله في واحد صار صعبة حيل. والله ايه كلها صارت وايد صارت. على طاري الدراسة، تكون استاذ شاكر؟ اي استاذ شاكر شو؟ ليه مو سكن بالجيران بيت اوس. لا والله. والله بيشكون بدك خالد بالسطح. ويومين سيارة تجي تاخذها. والله. اي والله العظيم كل العالم تحكي. السلام عليكم. هلا، شلونك حبيبي؟ شلونك حمودي؟ شلون صحتك؟ شلون احوالك؟ شنو وين هالغيب؟ والله عمي ملتهي بالشغل. والله الله يساعدك، مشتاقين لك عمي. والله على شوق حياتي. شو ماك؟ والله ملتهي، وقبل فترة هم انا خطبت قبل اي شوي. بيا الخير. اي والله، شلونك إيه، انت؟ بيا الخير. اي والله حتزوجت وقاعد ادور بدله منك. هسه اطلع لك ارقى شيء عندي. رحم الله والديك وقوي قلبك. اي والله بدله توبه. اي بالخير عليك، منين عرفت البنية؟ والله يا اخوي جيران بيت او صاحبنا. او سوى الهندسة صاحبنا. عافية ابو الهندسة. بنت استاذ شاكر. الف رحمه على والديك بنت استاذ شاكر. زين انت هالبنيه تعرفها؟ سال عليها؟ اي شو لا لك عنك واحد يخطبني وما يسال عليها. عمي هاي البنية هواي سامع عليها حكي. شنو؟ احنا بيناتنا كل شي انتهى، خلاص كل واحد يروح طريقه، مع السلامة. عليكم السلام، اهلين خالو، سعيد. تمام انا نازل.